هاوليك خاوتي دخلت جاكي شان، هاوليك لازم naviguer في هادشي خاوتي direct. Gigolo comme Nikita. لا غير راهو في دبي. يا قول. هاي بدات الفيديو، شفت واحد المدام ياك، ايوه حدا راه. How are you? Good, thank you. How are I'm you? great. Can I have your snap? ما تقدرش الحيوان هكذا. لو كنت تقولي لا لا. Hi. Hi. How are you? Good, how are you? On est à Dubaï, let's go! يا l'équipe، en fait راح نجي BR، je vais essayer de draguer une meuf. لازم naviguer madame خاوتي، والله خير. لازم naviguer في هادشي خاوتي direct. Hello mister. We are going to JBR, let's go! يا l'équipe، رانا هنا، رانا في JBR يا خو. C'est la moula خو، ça rigole pas en plus يا خو. خاطيني نبان منهم خاطي ليك. والله غير راني نبان منهم خاطي ما حتى زعما. وهذا خاوتي هاوليك عريس، عريس في دبي. ليك يا خو، ليك ليك بشراه، ليك ها شوفوا. من بعد يقول لك علاش زعما ما يحلبونيش. ولا ما نحلبهمش يا اخو، احنا حرام يا اخو، احنا مستوجين. متزوج يا اخو، en plus برد، en plus جيت في la période البارده كاع تاع دبي، ياك شايف؟ هذه ربي ما نعرف الماركة هذه يا خو، يا خو c'est quoi cette marque خو؟ ماكلارين خاوتي، والله ما نعرفها يا خوتي. لازم نقول توجد في حياتك خاوتي، لازم تكيت على ماكلارين خاوتي يا درا خاوتي. Sorry sorry bro. انا المهم ريحت، هذا هو ال but تاعي خاوتي، ما تقولوا اسمح لي. I'm with my friend. Yeah, I'm China, Chinese. Chinese. هاولي خاوتي دخلت جاكي شان، هاوليك هاوليك دخلت جاكي شان. Hi, how are you? Yeah. اسكت اسكت اسكت، يعني ما تقول مستهدر. هلا from Algeria. Bro, do you know Jackie Chan? Where? جاكي شان، جاكي شان. I don't know. Sorry, I'm English easy. It's okay, it's okay bro. والله ما فهمتوش قال لي خاوتي. L'équipe, on est là في JBR يا خو في دبي، باينة غادي ماشي في الحراش خاوتي. والله خاوتي يقول لك هذه اكبر عجله في العالم خاوتي، ماشي ايش تبان. انا ندير في les stories خاوتي، n'hésitez pas باش تفولوني في انستغرام، هو انستغرام تاعي. Les stories كل يوم à jour كدايا. كاين زوج موراك راه. جابونيه نقول درت لي وضع. Hey. غادي dédicace حومتي في بناني خاوتي، زعما هذاك اللي راح يدير dédicace ولاد حومتي، ولاد حومتي خاوتي، dédicace ليكم. انا هنايا في دبي، دبي ما كان والو. انا نكذب خاوتي والله، نقول downtown و après غادي نعرف من downtown كذا JBR وليت شغل زعما انتيك زعما جاي غادي نكون نشوف دبي شابه كاع، غادي ما ندور نشوف فايبر بهاد ال costume بهاد اللبسه تاعو، نتهاوش والله غادي نتهاوش، غادي نحس روحي في الحراش. الطاكسي تاع سبع بلايص خاوتي انتيك. يا l'équipe، هلا bon راهي 3:30 تاع الصباح يا خوك، شايف راني في المترو، انا في المترو juste باش نقطع parce que المترو حبس دوكا هذيك، شايف خاطري خايف في البحر كاني وحدي، شايف يسهل خاوتي، خوكم شيكور ما يتبحرش والله. المدينة التي لا تنام اختك، ولا زعما يتاسفوا خاوتي، كانوا يخدموا في طريق، راهم يخدموا في طريق، قالوا لكم سمحوا لنا كان نخدموا في طريق، شايف مثلا ما يخدمش طريق وما يقولكش اسمح لي، ما انتيك non bien طيط طيط. اش تاعي خاوتي؟ It's about drive, it's about power. خاوتي les pompes في دبي ولا غير تقلع تنتم. نروحوا خاوتي، انا جايح. With this camera around here, man. I'm just vlogging. But this is not allowed now. You're taking this image now. No, I'm not taking this image. او لازم قال لي ما تصورش هذا المتحف هذا parce que مازال ما فتحش خاوتي، ما بقاش بينا تزيري خاوتي. هاو المتحف، يلا شوفوا المتحف خاوتي. انا يقول لي ما تصورش، والله غير نصوروا اليوم وغدوه. هاو لك متحف خاوتي، هاو انا صامت. غادي من دبي فيها الحشيش، فيها العفايس تما شغل normal، بصح منا هي هضره. On est à Dubaï, let's go! رانا هنايا في مارينا، في صور هنا، تصور مارينا يا اخو نضربك. صورك. اسمح لي، وعلاش جيت في المارينا؟ جيت المارينا باش جيكو هنا في مارينا يا خو، كاين بوابر زعما تحب تكري yacht ولا عفسه هكذا، ياك شايف؟ صح انت ما تكريش. انا ما كري، انا ما كريش yacht خاوتي، parce que راك تشوفوا فيه هذا يا c'est تاعي خاوتي، دراهم اليوتيوب. شنو يدير هذاك الداخل؟ السيد الداخل. اه. مولا. آه. يا خو يا خو كرانتي دي وحده هكا هادي. وش بيها؟ نهضر معاه. لا عادي، هذاك من الفيديو تبدا. لا. لا لا لا، شكون هذا؟ ماشي ذاك اليوتيوبر الجزائري؟ اش يا خو عزيز اخو جزيريه عزيز. جزائرية. الحمد لله. ما تقوليش برك مصطيف، حنا ثاني مصطيف خويا. يو كوكاوة والله غير سيد خوبو يا خو، تفكرني في فوزمو في باب الزوار. Gigolo comme Nikita. Where are you from, my friend? Algérien. Are you Algerian? Ah oui. I'm from Spain. Buenas noches, amigo. Buenas noches, Buenas amigo. noches, amigo. I love Algeria, bro. I'm a big fan of Algeria. You Man. look in Algeria. You look- Really? They told me yesterday I look like Riyad Mahrez. Amigo, come da Arabic, come italiano, perfetto come da te. Not now, not now. We are turning around here. What's your name? What's Your my name? What's my name? Daniel. Okay then. Daniel, thank you, sir. So what's your name? Muhammad. He Algerian, right? I am Algerian. I am Algerian. I know. He also Algerian. No, no, no. I'm not Algerian. I'm Spanish. هلا. وش هي؟ لاباس. مليحة. خيرك. خوتي رؤوف ملي جا دبي يقولوا له هو الجزائري direct. علاش يا يقولوا لي تشبه رياض محرز يا اخي. Yes, vlog. Sit here, do a vlog here. I'll give you free coffee. يلا. Coffee, just coffee. Free coffee, free pizza, just sit. We come after 30 minutes. You're sure. خاوتي وليت الجزائر والسيد ما وليتلوش، هذه قالت لي خاوتي، اقسم لكم بالله رطيت قهوة وبيتزا باطل. يا سيدي لحقتوا لهنا، ما راكوش دايرين j'aime و abonner، ما تسقمش روحك كذا ولا سيري، ما ديرش j'aime و abonner كذا، ما تسقمش روحك. خاوتي sinon نستريمي كل يوم في نيمو تيفي. خاوتي نخلي لكم ال lien تحت في ال description، راني ندير les lives من 7 ل 12. خاوتي نيمو تيفي les lives نلعبوا ونشوفوا série. خلوي خاوتي ال lien راهو تحت. نولوا la vidéo. جالس قدامهم يو. يا اخي نعاودو نروح، نعاودو نولوا سكارا زعما نعاودو. انا نقول انا احسب يا اخي. Sorry, stupid. خليني باقي تصور تلا سكارا خاوتي جلست عليها. قوليش برك يعاود يقطعهم. Later? Deuxième fois. قلت لك انا دراري صغار نلعبوا ماتش، نلعب معاهم. Bro, I want to play with you. Can I play? Yeah, they are kids. Yes, he's Me too. I am a kid. تحب تلعب؟ حابب نلعب. هادو les trucs البنت اختي يا اخو، بس بنت اختي صغيرة ليتيسيا تموت على هذه يا ديانا. شايف؟ youtubeuse. اه، هذه youtubeuse صغيرة يا اخو، ما باليش كاع mais ما تشوفها يا اخو، شوفها. I take the same this. بيسبول هذه. ضربوا بها، ضربوا بها. بيسبوله. يو. دخت. راح يسلك خالتي. He is YouTuber. He has 1 مليار. يلا. C'est bon l'équipe، خرجنا مارينا انتيك يا اخو، درنا شوية في مارينا مول، شرينا عفايس، نتلاقاو في la prochaine destination. اش نديرها خاوتي؟ المهم يا l'équipe، c'est bon، دوشت دوشه خفيفه، راني خرجت من l'hôtel et décidé باش نروح لمارينا. Deuxième fois. مارينا هي parmi البلايص الشابين قاعدين في دبي. يوسير انا رايح في المترو parce que les taxis هنايا شوية غاليين يا خوك، شايف؟ Hello sir. يا انا الناس يا خو كاع انتيك، شوف truc. Hello يا تقول لك ما تنساوش ديروا abonner وديروا j'aime، تابوني في انستغرام خوتي، parce que les stories تما كل يوم يعفسه واحدة اخرى قاعدتك على يوتيوب. شوف لازم ندير bavette خوتي، عجزت يا خو. على بالك je pense que انا الوحيد في دبي اللي مازال عنده les écouteurs تاع الخيط يا خو، كاع زعما AirPods وكذا. خوكم فقير خوتي، old school احنا خوتي، حنايا old school. ايه نسيت الاسم تاع l'arrêt اللي نهبط فيه في مارينا، قبتها خوتي، خربت لا جدهاني غلط يا خوكم، شيكور ما يتبحرش. L'équipe انا غير نركب في المترو، عيط لي هذا خوتي. اون يلا شريكي، عيط لك باش ما تبحرش. باش ما تبحرش. واش اسمها la station؟ صحبه صبحه. اه صح. صبحة صبحة. ولكن بتروك c'est que خلصنا ticket gold، gold اللي هي شغل تريح وما كاش غاشي، tu vois، mais après انا واقفين. A few inches later. ريحنا خاوتي، الحمد لله. يا l'équipe، bien arrivé à مارينا دبي، صوني ويا خو في دبي. راح وريتو مهاراتك. يو روح، رحت لهنا. قلت راك في الكليب تاع I will do it. عيسى. I would do it. I would do it. عشان حاكم تليفون. دي story انستا. دي story انستا. ما ابوني في يخرجوا منها. انستغرام خاوتي. انستغرام ولا انستا كيلوغرام؟ هذه ما نحطهاش خاوتي. خاوتي شوفوا كلب، كلب خاوتي، خاوتي كلب في دبي. Première fois شوف كلب في دبي. لا لا شتك انت. تحب تمس ولا شو اذا تحب تمس الكلاب؟ خوتي كاين هباطيه. خاوتي خاوتي اذا ما طحتش هنايا لحقوني 1 million d'abonnés. اوه. مليحه، بارطاجي les vidéos تاعي partout، انستغرام كلش شريكي، لا تفوت. وخاطي يحطوهم في تيك توك parce que راهو يموت عليها. روح maximum. Maximum vitesse 30 راح. بابا انسان واعر. خاوتي 1 million d'abonnés، let's go. L'équipe راح نطيح في كاميرا، كاميرا ثقيلة خاوتي، نريسكي على جالكم l'équipe. لا غير كاين هنا فاتشيات خاوتي، let's go. على خاوتي انسان يدير sport يتفرغ شغل في حياته، يدير sport. لما نجري انا sportif، سقم روحك ولا غير سقم روحك. والله غير رؤوف بالقاسمي في دبي. خاوتي انا خايف ندخل من هنا ونتشبك لداخل، كيف حكايتها هذيك ولا كيف حكايتها خاوتي؟ خاوتي انا عباد قاعد يديروا sport زعما، ما فهمتش زعما كاع متقدمين، تكيفوا شويه، مانيش عارف، ضروا شوية صحتكم، دير sport زعما. ايه رياض نسيتو كاع خاوتي، عباكم اقسم بالله غنسيتو كاع. راح جدو هدايا. يا وين راح؟ راني نشوف فيه. يا وين راح؟ Sport ونجريو نجي maximum خاوتي. اذا طحت، اذا طحت، اذا طحت خاوتي نخاف لي البوب. يو قريب تحس طفله هذا خاوتي، شوفوا. سبرتشو سبرتشو. منطقة خالية من الحيوانات الأليفة، أنت sauvage يا أخو، أنت normal. آه، أنا sauvage. يخلوك هنا يا كاين بوا برا، نديرو بابور. Let's go. Let's go. قول له اليوتيوب تاعك خليه لنا باطل او ما يطلع في عبسة. He will show you 1 million subscribers. أعطي حليبي ما بالهندية خاوتي، سمعتوا؟ Right. تشيات اوميجل. So how much? 300 درهم. 300. You famous. You. Come on, come on, 250, 250, 250, 250, 250. 250, 250. 250. Okay. قال okay 250 صح راه في négociateur. Let's go. والله غير خلاه نشوف من 350. 350 250. Let's go. لا غير راهو في اليوتيوب يا والله غير اسمها هذيك الشهرة. الشهرة خاوتي مليحة. وكان خير قلنا له باطل يزح. لا غير négociيت خاوتي، دوكا يما تكون فرحانة بيا. يما عباك تحبوا هاد العفايس. Oui رؤوف درتها وليدي، négociيت. Parce que زعما كيقولوا لي 1000 okay شايف، دوكا négociيت خاوتي. علاش؟ Parce que يخلصوا لي دراهم. هو this is our boat. والله غير let's go خاوتي. ندخلوا. On est là, ça bouge pas. دوباي ويش يا l'équipe، on est là، رانا في ال boat يا اخو، رانا في ال boat. خاوتي خاوتي، هاكم البحر خاوتي، خاوتي البحر هاوليك. مور ما تتعب يا اخو، c'est bien reposer يا we chilling يا اخو، let's go. الله غير لو اسمه، الله غير راهو في دبي. Dédicace حومتي لي باناني خاوتي، on est là مع الفقمه خاوتي، هاوليك. Alger. الفقمه. Alger، عين بنيان. يا l'équipe، c'est bon، c'est fini ال tour تاع ساعة ياك، ساعة في مارينا، c'était super cool يا خو. ما فيلميناش بزاف parce que راه دار غير les stories، شايف؟ Oui، غير les stories تلقاهم في انستا خاوتي. عارف كيفاش. آه. جيعان. ما باليش، دوك نشوفوا اذا رحنا ناكلوا، ما على باليش. كاين les sushis، دوك déjà في حياتك les sushis؟ Non، jamais كليت سوشي. خاوتي ما دوك تشوفوا راه ياكل les sushis ونح ان شاء الله يا ربي يتقيا. علاش يا خو؟ علاش؟ Les sushis بنان، بصح ندوق لك واحد العفسه تقيا اخو. On verra. انا شفت مدام عجبتني، قلت نسيي نروح نتريتيها. صح، شد يا قبل psychopathe حبيبي. علاش؟ Can I have your snap؟ زعما تقول بلوغي. Oh, you are so beautiful. Can I have your snap? خذ، انا كاين فتاة يا خوتي قاعدة، نروح عندها direct l'équipe. Hi, hello. How are you? Good, thank you. How are you? I'm great. Can I have your snap? Oh my God, what? No. No. But he can have a kiss. No. Thank you. Thank you. It's like that. درت لي kiss هكا زعما. يا مسكين رؤوف، يا مسكين، معليش يا اخو معليش، الخطره الجايه قبل ما تهبط للجزائر والله غير نلقاو لك مدام. لازم naviguer madame. والله. شريكي، c'est la première fois يا خو تقول لي مدام لا لا خاوتي، في دبي en plus. يا اخو jamais وحده قالت لك ايه، تسمى normal première fois وحده تقول لك لا. Si والله قالت لي لا لا يا اخي، بصح معليش، normal ما قالت لي كاع يتري. لا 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 لا. ولكن راح ناكلوا les sushis، انا jamais كليت سوشي في حياتي يا اخو، ni في الجزائر ni هنايا. ولكن معايا صاحبي دانيال، ما تعرفوش هذا كاع يديك. Hello guys, how you doing? Fine. So today I'm with Raouf here in Dubai. Yes. Welcome bro, welcome bro to Dubai. Thank you, thank you. Est-ce que هذه تكسروا ولا لا؟ لا شوف copier لك شي وحده. ايوا ها. يا عارف ما كيما القلم. عيط لها نقول لها توريك كيفاش تاكل. Yeah. Excuse me. Hi, how are you? Good. Can you show him how to use this? Ah, okay. Ah, Yeah, sure. like this. Hold on, hold on, hold on. Like this. Yeah. Ah, sure. Yeah, like that. Can you تجيب لي وحده، can you make one here and in his mouth like his mother? Do you want some sauce? No. Without sauce. يا قول لها صحة ماما. Welcome. Thank you, mommy. En vrai, c'est bon, hein. ولا بنينه يا اخو. عرفت بيحصل عليه. Deuxième fois, يا اخو جايحه ولا غير جايحه. قول بيدك يا اخو يا. هادو كاريتا، هادو لازم ناكلهم بيدي، هادو سهلين. شوف ها علاش يا اخو، c'est quoi ça يا اخو و mille fois. ادخل شنو ما عندهمش les frites. ثانية خاوتي يهضر عربية. هادو شنو؟ هما الدجاج بالروز دوق. Non. دوكا كملوا كلاو زعما شبعوا soi-disant، جاتو هذيك الفلبينيه، واش قالت لك؟ قالت لي لازم تكملوا كاع هادوما، راك شايف، ولا ما تخرجوش. قلت لك واقيلا قهوه تبوح اشرب ورا. كمل كمل الطبسي تاع الشوربه هذا، لك الاخر قلع راهو تهلا خو. احنا كلهم كاع واحد نروحوا نخلوهم. يا اخو هادو كاع يو les frites هنايا. ما نقدر نديرو، رجع رجع. صونت قبل ما نشوف. ما تمدش، اصبر، ما تنحي ما تنحيش وحده. اصبر اصبر راهو. هنا شفت مدام واحدة اخرى، قلت نزيد نسيي معاها. ديرها يحشم يحشم بزاف. وين دوك نديرها؟ قلنا وحاشم هذا يقول لكم باتشاي. وحدها بصح كون تكون ماشي شابه، انا ما نقدرش الحيوان هكذا. Hello. How are you? Okay, I'm great. He's too shy, he's too shy. I'm too shy. No. Yeah, he's Do you think that I'm too shy or no? For you. خوتي خوتي قد واحدة قصيرة عليا oui. She was shorter than me. Yes, let's go. You make great couples together. You think so? No, I think I'm too old for you. How old are you? How old are you? I'm 30 already. What? I'm 30. 30. Are you 20? I'm 20. Oh. Yeah. 20 is lying. No, I'm 20 for real. Yeah. Nice to meet you. What's your name? Sherry. Sherry, Philippines. Where? Philippines. Oh. Philippines, great. Thank you. Have a nice day. يا ولي كيف خرجنا من هذاك مارينا مول إيه، سوشي الحمد لله خاوتي هربنا خاوتي هربنا حطيناهم وقلعنا نلقاو في la prochaine destination voilà يلا يا ولي كيف on est là مع الفقمه خاوتي هاولي هوني هنايا في المول je sais pas حنشري عفايس للدار je pense شايف Petit cadeau, petit. ولا عفايس ليا تاني حنشوف كيش ما نشري شوف نديرو un petit shopping خاوتي. انا باش عندك كاش عفسه زعما تشري لداركم ولا كش ما قالوا لك؟ لا، ما قالوا. يحبوا زعما راك في دبي جيب لي جيب لي هادي لا لا جيب لي لا، هادي، لا، بيت لا، حومتك، لا، جيب لا، لي- لا. خوتي عندي عساس الحومه هذه dédicace لعمي رشيد قال يجيب لي قرعه ريحه. جيب له. والله نجيب له قرعه ريحه قال يجيب لي قرعه ريحه قال لي اسمع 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 اصبر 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 هاي بدات الفيديو شفت واحد المنظمه ياك ايوه وحدها رؤوف. كاين واحد المنظمه يوحدها. لا لا لا. يا رؤوف. I'm 30. 30. راه تشوف كاميرا رؤوف. لا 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 والله sérieux. وليدي بناني. زبر زبر ديروا شي فمي. انا ماشي ما راه وحدك يا خويا تبان سخون راك حطه. تبان سخون تبان كبيره يا اي والله هادي. هادي لا لا باش صرا لي كيما هذيك تاع قالت لي لا لا سكرتني يا والله سكرتني. راك حاطها هاد الخطا ماشي كيما ديك الخطا. اسمع روح عندها قول لها can I have your Insta. لو كنت تقولي لا لا. وكان تقول لك لا لا يا خو نحن نشوف فيس لداركم. كونفا ما صراتش. جيني راجل وسطنا خو لا. باش الرجل بقى يولي كبير هكذا قال لي فاهم وش يدير مسكين. طايح في الدنيا هكذا. ما تعرفش عندها هكذا بالفيديو انا فيلم يكون بعيد ودي التليفون معاه. ايه بالك تاع البارح يا خو خافت كي كنت داير فيديو. بالك كي كنت خايف دير فيديو. شوف انا فيلم من البعيد ملهيها ولا وانت دير التليفون معاك ونشوفه. صح روح هكا. راك حطها يا خو انا كل ما تقبلكش انا نقبل بك. كبيره يا خو بصح. طيب يا خو الكبار كي يشوف واحد ميمي كيما انت ياك يقبلوا يا و plus تقول لك can I have your Instagram وتراجوتيها في انستغرام تشوف عندك 200 K يا جدك 200 K تقبل ديالك. Certifié. تروح ولا نروحوا نشوفوا داركم وشو المول الدخله ديالهم ولا انا ما تروحش انا وحش في بلاصتك لا لا تبان كبيره عمري مازال عندها دراري ولا يقولوا صحابي يا خو. ولا دايما صحابك يجيبوا يوتيوب لا لا let's go let's go روح. قول والله. والله ربي خوتي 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 ليه خايف. والحق. Hi. Hi. How are you? Good. How are you? I'm fine. I find you like pretty. Can I have your Instagram or Snapchat or something? Instagram. Sure. Okay. It's Ellen Hellquist. Ellen. Yes. Okay, nice to meet you. Nice to meet you. It's Raouf. Nice to meet you. Where are you from? I'm from Algeria. And you? Sweden. Nice, nice. I love Ibrahimovic. Do you know Ibrahimovic? Of course I do. Okay, nice. Check my Instagram. This you? Yes. I like your pictures. Thank you. You have a lot of followers as well. Yeah. You're I'm famous a little bit. You're famous? What do you do? YouTube videos and Instagram stories. Oh, really? Yes. Oh, can I sit with you or? Sure. يا قد. So, how old are you? 28. 28. Yeah. How old Yeah, I'm 20. are you? Oh. You're a little bit younger than me though. It's okay. Don't you think it's okay? Yeah, it depends. واش زعما نبغوك نبدل البلاصه. Can I order something or what should I take? Do you like coffee? Tea? Tea. Yeah, give me one tea. مع نعناع ولا؟ نعناع, yes. How long are you gonna stay here? I don't know, like 2 weeks. 2 weeks? Yes. It's your- Not here, like I mean, like in Dubai. Not here with you. But يا جاب الله تاي واش يا اخوان نقعد حياتي كاع هنايا. do you want to drink some tea? No, it's good. This is so Arabic tea, huh? Yes, Arabic. Look at this. Let's go. الزحي عييت خوتي عامين. Well, I'll text you on Instagram, and if you want, we can meet or something. Okay. خاوتي ديت اتاي وقهوه خاوتي ما باش كنا حيخلص خاوتي. خاوتي كاش واحد يبعث لي دراهم. خاوتي ماشي قدي في l'âge بصح قدي في الطول ça va. You are like not taller than me. No, Oh, we're almost the same. Yeah. A little bit taller. تسمى ساي سقم روحك. Sigurabarabaraka. لا سقم روحك. Simurakaraka. ولاد حومتي les bananes يسمحوا لي، بصح انا خلصت لها. انا مش دعوه، انا مش دعوه، la prochaine fois تخلص. خلاص سمحتوا لي، كل ولاد الحومه ما ديروليش لا لا. خذوا ولاد حمدي، ولاد حمدي كل روح جيبها لنا يا وراي هذيك الاخرى، هذيك الطاطا جيبها لنا. سقموا رواحكم خاوتي. خاوتي روحوا بالعقل، بالكم كاع وتبعتوا لها ال message وتبعتوا لها في الوسمو. والله خاوتي ما تبهدلونيش، يرحم يماكم ما تبهدلوناش خاوتي. مانيش حاب تطيح لي ولا تضربني ولا تشكي بيا خاوتي. واش خو؟ ريحنا نهار complet يا خو. مع عامين يزاه هضرتوا تتزوجوا ولا شو هضرتوا؟ علاش يا خو، علاش؟ هضرتوا 3 سنين. يا خو، شحال تعطيها في عمرها؟ اعطي لها كبيره شويه. كبيرة شوية، شحال تعطيها في عمرها؟ 30 سنه، 32 سنه. لا لا، امريكان 28، وانا شحال؟ شحال؟ انا قلت لها 20، 6 عام. طيب قعدتوا صح بزاف خو. قول لي روح ما تكير روح. لا لا، انا حسبتني تروح تقول لك لا لا، ونعاودو نروحوا نشوفوا ماكش كاع مبيبيك، تقول لك ايه وتقعد هكذا معاها عامين. هادو ما اعداء النجاح خاوتي، هاولي خاوتي. إيه تسمى خوتي انا اللي خلصت، لا ما نحشم يا خوتي. لو كان خلصت هذا ماشي خير. لا لا ماشي خير. صح ولا غير؟ ماشي خير، ماشي خير. تخلص ماشي خير. الرجال. ماشي خير انت يا راجل خو. انت. المقطع الجاي لازم تخلص له. ايه خوتي، انا يخمم خوتي، خلصت هذه الخطره، الخطرة خفيفة يا خو، واش كاين؟ اتاي قهوه. la prochaine fois ندي كبش. خلصوا هي خوتي.